ليش بابا هيك؟ ليش اجيتني راسب؟ يعني دور اول رسبت ودور ثاني رسبت، شوكت تنجح بعيد الحب؟ ابو مصطفى، شو القضية؟ تلقتني بتليفونك، خب ماكو شيء. اخويا، هذا ابني مصطفى رسب امتحان دور الثاني. الحمد لله على سلامتي، خب ما بي شيء. يابا، جاي اقلك رسب، مو اندعم، رسب. شو القضية؟ شو هو مبين عليه شاطر. يا شاطر خويا، غير المدير يوميا يخابرني يقول نوزع لهم الاسئلة بالامتحان طبقها وياكلها. ادري ابويا منطينك اسئلة بالجبنه. ايش بيك يا بابا؟ ايش بيك؟ يعني المعلمة السنة كلها تعطي واجبات يحلها ويتعب، ما يوديها ياكلها. لا تخاف، لا تخاف ابو مصطفى، صطوفه راح ينجح لان الحكومة انطوه دور ثالث. مصعد، هاي مو امتحانات. شنو كل شهرين ينطون دور؟ ياهو قال لك؟ شو القضية؟ القنوات كلها ناشره الخبر، بالاذاعه، حتى بالفيسبوك. هاك شوف. إيه؟ هاي كذا القنوات، هاي صفحة وزير التربية. اي. ناشر الخبر ويطلب من العالم يصوتون على المنشور. شنو هذا الوزير رايح The Voice ويريد تصويت؟ اقول لك، هو بما طايح؟ طايح بجدر تمن، ما اشوف تربه. لا تخاف، ان شاء الله ينجح سطوفي، واذا ما نجح بالدور الثالث راح ينجح بالدور الرابع والخامس، لان حكومتنا تحب الطلاب. اي، دور رابع، دور خامس، دور درمه. اي، بس انا هذا ابني اعرفه، هذا ابني اعرفه ما ينجح الا يمتحنون مطعم. يعني انت تاكدت من لا. الاخبار؟ اقول لك والله متاكد، كل القنوات ناشر الخبر، واذا نجح سطوفي اجيب له بايسكل على حساب عمك بعد. يا تدري. بايسكل، يا بايسكل، يفيده بايسكل؟ جيب له همر، همر. خلينا نشوف القنوات بلكي خلينا نشوف، شوف. طالع أقول لك اخبار. أنا كلها يأكد ناشر الموضوع. الخبر، هسه تتاكد. اي. شوف شوف شوف، العاجل. يقولون اكو امتحان دور ثالث. اي. جاي حلو. لنا. هسه ارتاحت. إيه. شوف قناة ثانية. شوف هاي الشريط الاخباري. اها، وهاي القناة الثالثة، ما شاء أقول الله. لك، إيه، كلها كلها، تقول لك كلها، إيه، امتحان إيه. دور ثالث، يعني إيه، خبر إيه، اكيد. 100%. زين لو لا؟ ايه، شكو عليك، دور ثالث سطوف، اذا نجحت اجيب لك ثلاجه full مواصفات. إيه، الحمد لله، الحمد لله. إيه، شوف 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 شوف، كلها ناشرته، كلها ناشرته. إيه. يعني هسه يجوز اذا اصعد السطح هم القاهم ناشرينه. اكيد. يلا سطوف، يلا عمو، روح ادرس، يلا عافية بالسنة. وقف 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 وقف. شنو؟ وقف، هاك شوف شوف، الخبر طلع. إيه؟ شوف. شوف، طلع ماكو امتحان، طلع نفي. معقولة؟ طلعت اشاعه. شوف، لا الوزير موافق ولا مجلس الوزراء. يلا استفاد. يعني نفس القناة اللي قالت اكو دور ثالث هسه طلعت ونفت الخبر. يعني شوف ايش قد اشاعة قوية بحيث حتى القنوات الاعلامية طاحت بيها. زين لو لا؟ لا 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 لا، لا، مو خوش خبر هذا، مو خوش. يعني شوف، من الساعة قالوا اكو دور ثالث، وهسه قالوا ماكو دور ثالث، ويجوز باكر هم يجون يقولون اكو دور ثالث. صدق كذي بيخلون العالم بحيرة. جوعان. يعني انت المشهد كله ما حكيت، ومن حكيت قلت جوعان. مش اطلع برا، مش اطلع، وانت يلا قوم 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 قوم، اطلع برا. يوم جايب لي اشاعة وجاي، عايزين اشاعات احنا.